وفجأة هبطت على الميدان من كل جهات المدن الخرصة ألوف شبان زحفين يسألوا عن موت الفجر. استنوا الفجر، ورا الفجر، أن القتل يكف، أن القبضة تخف، ولذلك خرجوا يطالبوا بالقبض على القبضة وتقديم الكف. الدم جلب الميدان وعدل وكأنه دن نحاس مصهور. أنا عندي فكرة عن مدن يكرهها النور، والجبر اللي يبات مش مسرور. عندي فكرة عن العار وميلاد النار، والسجن في قلبي مش على رسم السور. قلت له لا أبي، أنا آسف، بلدي بربيع وصباح، لسه في قلبي هديل الينابيع، لسه في صوتي صهيل المصباح، لسه العالم حي رايح جاي بيفرق بين الدكنة وبين الضي. بلدي مهما تتضيع مش هتضيع، مضايع اللمدان وسيع، يساع خيول الجميع، يقدم المقدام ويفرسن الفارس ويترك الشجاعة للشجيع. ولا بعرف أبكي أصحابي غير في الليل، أنا اللي واخد على القمر ومكلمه أطنان من الشهور، وعلى النظر من خلف قوة في سور، واللي قتلني ما ظهر له دليل. وفي ليلة التشييع كان القمر غافل ما جاش، والنجم كان حافل لا بطل الرقصة ولا الارتعاش. لما بلغنا الخبر اتزحم الباب واتخطفوني الأحباب، ده يغسل ده يكفن ده يعجن كف تراب، وانا كنت موصي لا تحملني الا كتوف اخوان اكلوا على اخوان، وما بينهمش خيانة ولا خوان، والا نعشي ما هينفتش من الباب. ما اجمل نوم على كتوف اصحابك، تنظر صادقك من كذابك، تبحث عن صاحب انبل وش في الزمن الغش، والرؤية قصادي اتسعت. بصيت وحاسد نفسي بين خلاني، تعالوا شوفوا الدنيا من مكاني. حشتنا أغراض الحياة عن النظر، بالرغم من نبل الألم والانتظار اتعلمنا حاجات أقلها الحذر، ونبنى سنوات مدهشة نحلب ليالي حلمنا المنتظر. والله. وامتلأت الأسواق بالمواكب تبيع صديد الوهم والمراكب، وفرشة بالوطن على الرصيف بالفكر والجياع وبالعناكب ومذلة الرغيف. شوية فات سقراط مسلسلينه من القدم للباط، ومتهم باليأس والإحباط وبالعدم وبالزنا وباللواط وبكل كافة التهم، وهو عابر للجحيم على الصراط، ينظر على الشعب التعيس ويبتسم. إلى الجحيم للفلسفة، دنيا لا كانت يوم ولا حتكون في يوم كويس، دنيا في هيئة خنفسة، دنيا فسة، ما أتعس الإنسان ما أسعد الحيوان. وعبر وصف من الزواني وراه متلطخين بالبودرة والمعاجين، حصرين غطاوي الروس بطونهم عريانين، بيغنوا طوبة لضحكة المساجين. وعيال عراية تفيض بها الطرقات من القرى ومن المقاطعات، أطفال في لون الجوع، صوت النفس مسموع، أطفال شبه وضلوع. أما أنا فاتسعت الرؤية وبصيت للمسة وللنسايم المنعسة وللحياة المتعسة، وقلت ورا سقراط دنيا في هيئة خنفسة، ما أتعس الإنسان ما أسعد الحيوان. قبل مروري على بعض مكان كنت موصي يمه أفوت، هجمت من حارة مجموعة نسوان رقعوا بالصوت قالوا يا عبد الرحمن، وعرفت تموت وتفوت اللحم العاري المتهان في المدن اللي ما عداش منها ريحة إنسان. أنا مت ومش منظور لي جواب، متحصن بكتوف الأصحاب، ولذلك
فت. لكن لما عبر نعشي بحر الموكب اتهيألي سمعت ما بين الصوت المتركب صوت فاطمة اخت الحزنان بيزاحم كل الأصوات والأحزان. وتذكرت صورتها في زواني سقراط ومناحة النسوان حمامة نوح مدبوحة فوق الكوم الحزنان. عز عليا اني ما اديتهاش بال، مع انها صاحبة افضال، كانت تداويني من طعن الحكام والبرد، وكانت تنصحني بعدم السير في قعر الوادي الوعر، ولو انها كانت معترفالي في عبور الوديان. عند التربة قعد المقرئ اوصاني واداني كتابي بيماني، قال لي لو جولك ملكان قول انا عبد الله مش عبد الرحمن، ودعالي في لحظة ما يقوم للعدل ميزان ينوبني شيء من العفو وبعض الغفران. وفي لحظة ما انا متزحلق في قماش الابيض من قلب القبر اتقدم ظابط واتعرض، قبض على الجثة، طلب الاوراق، مزع الاكفان، عدل الوش، وقف وركلني وقال لي بلقم شديد حتى في الموت بتغش، شيلوه. ولقيت نفسي والعربية داخلة القلعة. كانت الدنيا نيران والشمس نيران ولع. قوم يا انسان، انا قلت لعبد الله، انا قلت لعبد الله مش عبد الرحمن. قال لي عندي اوراق تثبت انك مش مرتاح، امرك فاح. ولقيت نفسي محاصر تاني وتحت الرجلين. قلت لنفسي وبعدين راح تفضل كده لمتى يا غلبان؟ بتداري ايه باقي تاني عشان تبقي عليه؟ وطنك متباع، سرك متذاع، الدنيا حويطة وانت بتاع. ويهين المعنى الظابط ويدوس بالجزمة على الحلم، ربنا رازقه بجهل غنيه عن كل العلم. ماذا تعني بالكون يساعك يسعني؟ رد يا جربان يا ابن الوسخة يا كلب. اظنك هتقول لي تاني الشعب وصفعني وتنى على بطني بالكعب. يا سعادة البيه وانا ليه او ليا في العمال ايه؟ ما تغور الدنيا والعمال تضيع. يا صاحب هذا المبنى الموروث ظل جدودك في الجدران مغروس. انت السلطان وانا المملوك، انت السجان وانا الممسوك، انت المنصور وانا المسفوك. انا الصعلوك وانت الصعلوك، يقدر يتجاسر على السلطان اللي في ايده بدل البرهان مليون برهان. رفع الهد. ما هو برضه دول يفهموا في الكلمة. اول ما اتلفت جه غرس الجزمة في قورتي، جه تقعد بركني على الاسفلت، ولقيت نفسي محاصر تاني وتحت الرجلين. قلت لنفسي وبعدين راح تفضل كده لمتى يا غلبان؟ ما لقيتش الراحة في الموت، يمكن تلاقيها ورا القضبان. اطلعت على الارض، على الاسفلت وعلى الجدران، على الباب، على الشباك، على القضبان، على الموقف، على السجن وعلى السجان. ولقيتني طول عمري كنت كده، كلب محاصر متهان منبوذ جربان، وانا ابن الحلم اللي ملهش اوان. معروف عشي في قلب البستان، معروف صوتي في زمن الاحزان وفي اي زمان. واتذكرت سنة ما اتبنت القلعة وكنت انا اول مسجون، وكان الضابط ده اول سجان. يوم ما صفعني نفس الصفعة، نفس طريقة الركل، واخر الليل جانب دم اصحابي في الاكل. استأذنت ارتب اقوالي، اتقفل الباب واتفتح الباب وخلاص. يا عم الضابط انت كذاب، واللي بعتك كذاب، مش بالذل هشوفكم غير او استرجع منكم خير. انتوا كلاب الحاكم واحنا الطير، انتوا التوقيف واحنا السير، انتوا لصوص القوت واحنا بنبني بيوت، احنا الصوت ساعة ما تحبوا الدنيا سكوت. احنا شعبين شعبين شعبين، شوف الاول فين والتاني فين، وهذا الخط ما بين الاتنين بيفوت. انتوا بعتوا الارض بفسها بنسها، في ميدان الدنيا فكيتوا البسها، بانت وش وصدر بطن وظهر، ماتت والريحة سبقت طلعت أنفاسها. وإحنا أولاد الكلب الشعب، إحنا بتوع الأجمل وطريق الصعب، والضرب ببوز الجزمة وبسن الكعب والموت في الحرب. لكن انتوا خلاكم سيد الملك جاهزين للملك، ايدكم نعمت
من طول ما بتفتل وبتفتل ليالينا الحلك. انتوا الترك واحنا الهلك سواها بحكمة صاحب الملك. انا المسجون المطحون اللي تاريخي مركون، وانت جلوون وابن طالون ونابليون. الزنزانة دي مبنية قبل الكون، قبل الظلم ما يكسب جولات اللون. يا عم الظابط احبسني، رأينا خلف خلاف، سففنا الحنظل وتعسني، رأينا خلف خلاف. احبسني او اطلقني وادهسني، رأينا خلف خلاف. واذا كنت لوحدي دلوقتي، بكرة مع الوقت حتزور الزنزانة دي أجيال، وأكيد فيه جيل أوصافه غير نفس الأوصاف. إن شاف يوعى وإن وعي ما يخاف. انتوا الخونة حتى لو خني ظني، خد مفاتيح سجنك وياك واترك لي وطني. وطني غير وطنك، ومشي قلت لنفسي ما خدمك إلا من سجنك.